بلا مقدمات غادي ندخل نيشان في الموضوع. بغيت غير نسولكم شكون فيكم اللي كياخذ من تيمو، بغيتكم تكتبوا لي في التعاليق وشكون فيكم اللي صدقوا لهم المنتجات ديال تيمو. هذه ثاني سؤال. ثالث سؤال بغيت نقول لكم واش كتيقوا بهذاك les influenceuses ولا les influenceurs اللي تيقولوا اللي تيعطيو دوك المنتجات اللي هما فابور، او لا دوك المنتجات اللي تيكونوا مثلا دايرين لهم واحد la réduction ديال ما عرفتش شحال في المية، ربما كتفوت 50% بحال les tablettes. لا حول ولا قوة الا بالله. طابليت اللي انا شحال من كندفع وبلي كن marquer انني راه زعما خديتها كهدية منهم، يعني كنت درت جوج ديال، حيت كيعطوك جوج ديال الهدايا، درت جوج ديال les tablettes ما عطاتنيش، قلت لها واقيلا خصني نختار وحده. والمشكل دابا ملي كتختاري الهدية وداك الشيء يعني راه تدوزي واحد la somme ضروري خصك دوزيها باش انها دوز لك داك الطابليت. كندوزو ديك la somme اللي كيعطيونا، انا ما كنفوتها بواحد القياس اللي هو قليل، ثاني ما كنلقاش ديك الطابليت. المرة الاولى، المرة الثانية، دابا المرة الثالثة الله يخليكم ما كايناش tablette. Donc باش نتاكدوا غنفتح معكم هاد ال colis هادي، وباقا جاية وحده اخرى في الطريق الله يخليكم، حيت ملي ما عطاتنيش في هادي ما استسلمش، قلت لها ضروري خاصني طابليت من هنا. والله العظيم كنت زعما جمعت كاع داكشي اللي كنت شريت، حيت كيعطوك واحد الثمن محدد انك تاخديه، يعني مثلا 350 ابتداء من 350 600. انا واحد المرة شريت ب 100 درهم اللي كنت قديت. والمشكلة داكشي اللي كيعطوك باش انك تختاريه ما تيعطيكش واحد le choix اللي هو كبير. واكتشفت ان الثمن تيكون زايد، واخا تيقول لك راه نقصنا لك 70% داكشي غير هضره. عرفتي بصح اللي تيقولوا البعض منهم ما كيطلعوش بزاف، ولكن القليل اللي كيطلعوا تيقولوا بلي راهم تيشفروا. هذه انا كنبصم عليكم في هذا الفيديو هذا وتنقول لكم راهم تيشفروا. ودليل على هذا الشيء هذا ان شاء الله انا دابا ما بغيتش نغامر عاوتاني، حيت انا صيفط ال colis من مورا هذه ملي دفعت باش ناخذ زعما على اساس باش نشوف صافي تقطعوا لي من ال compte ديالي، قطعوا لي ديك la somme. كنشوف كن vérifier داكشي اللي خديت ما كايناش طابلت، ما كاينش le cadeau. يعني en général حيت عطاوني جوج ديال les cadeaux، خديت شي حاجة ديال الماعن واحد ال service و tablette، ما هادو ما لقيتهمش انا في داك سميتو تما، ولا نحبس بحال قلتي حبست انايا داك المبيع، ولكن ما عرفتش كان داز يعني تحيد ليا من le compte، ما غاديش يردوا ليا. دابا هنا يا اما غادي، عرفتي كنهضر بواحد الحرقة والله، يا اما غادي نعاود عاوتاني نقلب وناخذ يعني داك la somme اللي كانوا قطعوا ليا، يا اما راه مشاو. حيت راه في الفيديو اللي كنت سمعت ليه مؤخرا واحد ال influenceur باللي حتى هو كان دفع وما وصلاتوش الطلبيه ديالو. كنتمنى والله ما نكونش انا من هذا الصنف هذا، لان راه غنكون شمته كبيرة سميتها. اللي بغى يشري يشري نيشان بلا من ديك العجلة وديك التخربيق، راه غير كيرونوكم تيضيعوا الوقت وما تيصدقوا رابحين. المهم دابا غادي نفتح معكم هاد الحاجة، متاكدة ان ما فيهاش، حيت شتا les articles اللي كيحطوا لك هنا، هادشي اللي تيحطوا لك هنايا يعني راه هو اللي كاين، ما كايناش شي حاجة اخرى. بسم الله توكلت على الله، غنفتحها معكم كيف العادة. انا هاد الفيديو هذا درتو نيشان، ما درتش نصور عاد ندير voix off، انا بعد ما توقع ديك ال décalage دابا كنهضر معكم نيشان باش تيجي مختلف شوية. والو شنو هذا؟ سكوتش. المهم شي حوايج صراحة الله ما تيكونوش عندنا هنايا. دابا مثلا في المكتبات كنقلب على واحد السكوتش ولا هذا ما كتلقاش. هاد التيجان ما لقيتهمش، ما خليت فين قلبت. كنتمنى من الله ما يتهرسش عاوتاني شي واحد، حيت déjà réclamيت على ال commande اللي كانت قبل، réclamيت انه كانوا شي ثلاثة ديال التيجان مهرسين. كنتمنى من الله غادي ما يكونوش هما مهرسين بحال دابا هادو ما لقيتهمش. Donc مزيان انك تاخدي. هذا ما لقيتوش، عييت ما نقلب، قلت شي حوايج اللي غيكونوا موجودين ما كاينلاش انني ناخذهم من عندهم. هادشي اللي كاين، ماشي réduction راه ما كايناش، راه تفليه والله، غير باش ما تقولبوش وصافي. خلاص حوايج انا ما عمري جربتهم، انا من الله الحوايج كي دايرين ملي هادشي كتلقايه بحال شي تيكون داكشي mauvaise qualité راه مشكلة. ناري ما بغيتش نتصدمش هادشي. علاش ما نسكوش غير الليد؟ عرفتي بقوة والله ما نكذب عليكم، هاد النقطة بغيت نتحدث عليها و déjà راني هضرت معكم فيها. بقوة ما كيعطيوكم اختيارات، هادي حيت كل مرة كتلقاو ثمن، هادي واو هادي زوينة، هادي بغيت ناخذها لولدي حيت ها نتوما ما كتاخذش جهد. ما فهمتش علاش ما عطاتنيش هكا. Oui عطات زوينة، حبيت. كنظن حتى comme ring تقدر تعطيني نشوف، سمحوا لي نجربها قدامكم. اش بان لكم دابا؟ راه بلا ضو. مزيانه، نشعل ديال ال ring light. المهم هادي وقيله اللصقه ديالها، ما عليناش. هادي كنت خديتها والله ما عقلت كيفاش حتى خديتها. المهم نتمنى يكون زعما يكون لي ال chargeur ما فيهاش كاع ال charger باش نشارجيها. Donc هذا يكون بحال type C، كنظن يكون بحال ال charge ديال type C. الورقة ديال الخريطة خلي بعدا تكتبها شوية، ما الاخرين شي وريقات كي دايرين، لا حول ولا قوة الا بالله. ما عليناش، هذه ها هي، هذه باش كتلصقوها نخليها على جنب. هذه بغيتها لولدي la chambre ديالو باش هكا شي عيار. Donc هذه لصقه وهذا عيار باش كيلصق، تلصقي فيما بغيتي في البيرو ولا حدا راسو. ياك انا كصراحه الله زوينه، انا حيت ما كيبغيش ينعس ليا وكيبقى شاعل الضو، فهذه زوينه، هذه عجبتني، كنظن هذه تكون زوينه، تكون كتشد لي ال charge راه مخير. Next. بالنسبة لهذه يا اما كتجي على شكل vase صغير اولا مبخره، حتى هي زوينه، باقي ما جربتهاش، نجربها معكم ونشوف النتيجة كيفاش راه غادي تجي. هذه حتى هي كانت عجباني، شي ديال السيليكون من الاخر، هادشي ديال السيليكون top عندهم زوين، لان انا هادشي ديال السيليكون قلبت عليه ملي كنت في كازا تاعيت، اصحاب اللي كيديروا résine epoxy résine كنظن، ما لقيتش، لقيت غير ال moule ديال هذا، ال moule ديال هذا ال vase هذا، وكان غالي شوية par rapport تيمو، رخيص شوية فهمتوني. المهم رخيص في تيمو، انا لقيت هذا ولكن ما خديت، لا خديتو عفوا الله يودي، خديتو راه عندي جوج ديال les moules، واحد خديتو من كازا وواحد خديتو من تيمو. المهم شوفوا الشكل ديالو كي تيجي زوين ورائع. راه déjà بارطاجيت معكم هاد الخدمة هادي، وكنتمنى انكم دوزو عندي الانستغرام، راه عندي فيه بزاف ديال الموديلات، واللي باغي شي حاجة يبارطاجي، راه كندير زعما كندير التوصيل. ما عليناش، قلنا هذاك سميتو، دوزو لحاجة اخرى. هذا يا سيادي هو كان عاجبني وما لقيتوش، surtout هنا في السلا الاربعة ما عندناش كيدير هادشي هذا، عييت ما نوصي ما لقيتش، donc هذا تنشوف نخدمو ونبارطاجي معكم. هذا بحال داك ديال التابوت ياك، ما عليناش. هذا ديال الند. الا لاحظتوا هذه المجموعة دابا اللي راني كندير معكم كلها عندها علاقة بهادشي ديال Jesmonite، لان ان شاء الله غادي ندير معكم واحد السلسلة اللي هي زوينه، واحد ال pack اللي غيكون واعر ديال رمضان، كنخدم عليه ان شاء الله، الله يلحقنا عليه ان شاء الله بالخير والسلامة والتيسير. المهم باغا ندير واحد les packs اللي هما زوينين ديال رمضان، يعني الناس كيتبخروا بزاف، كيديروا العطور، شهر يعني تيستعملوا بزاف هادشي، هاد اللعيبات هادو كيستعملوا بزاف في رمضان. داكشي علاش باغا، داكشي علاش انفيستيت في هادشي هذا باش نخدم ان شاء الله، لان الجبس ما تينشفش دغيا، تيبغي الوقت. دابا ما كايناش الشمس، يعني خصني نوجدو على تيساع، نوجد بشوية عليه حيت ما عنديش بزاف ديال les moules، عندي جوج في كل حاجة ولا حاجة. مثلا دابا الهلالية عندي منها غير وحده، هذه عندي منها غير وحده، يعني ملي وهذه ما كتصدقش قسما بالله، عرفتي راه كتهرس لي، كتصوروا كتسناو عليها نهار كامل، في الاخر تخرج لكم مهرسه. Donc انا فهمتي كنضيع انا في هذا، يعني خصني نواجد كل نهار على الاقل خصني ندير وحيده باش يلا يلا نلحق زعما رمضان ان شاء الله. هادو تيجيو زوينين، تقدر ديرهم personnalisés، يعني رمضان كريم، غادي يجيو رائعين. حتى هذا ال style هذا كيجي بحال شكل جرانيت. وضايله واحد السيدة كانت خدات من عندي واحد ال cadeau مؤخرا، قالت لي مناش مصنوع هادشي، مناش صايبتيه؟ قلت لها من القبص. قالت لي واش ماشي من الجرانيت؟ راني مخاطره باللي راه زعما من الجرانيت. قلت لها لا، غير le style ديالها بحال الجرانيت. ما عليناش. هذا البنات ديال الند، الند ملي كديريه كتبقاي عاد تقلبي فين تيطيح داك الشوائب اللي تيدير، كيطيح واحد الغبرة ولا ما عرفتش شنو. فهاديك ملي كتحطي، نشوف، كتحطي الند هنا كيقطر لك داك الوسخ ديالو في هاد البلاصة هادي، كتشديها كتسوسيها وكترجعيها لبلاصتها. هذا هو الديل ديال هاد l'article هذا. ندوزو l'article الاخر، هذا حتى هو كنت بغيتو صراحة الله، هذا غندير منه العجب ان شاء الله. هذا البنات شي كي تيجي على شكل des boules ولا على شكل bubbles من هنا، شفتوا دابا ما تيبانش لكم مزيان، حتى كيتصاوب عاد كيبان، عرفتي حتى في الاحجام كيخربقوني. المهم الحجم صافا مزيان. دابا هذا ديري فيه بحال هكا، تخيلوا بحال هكا، تحطي هنايا les bijoux ديالك، وفي نفس الوقت غادي نقدر ندير واحد ال miroir، غتجي هنا واحد المراية غتجي زوينة الديكور ديالها في البيرو ديالك ولا في البلاصة فين كتديري الماكياج ديالك اختي. Donc هذا زوين حتى واحد bijou وطلبتو من تيمو. وهذا كنتمنى هذا شنو، كنتمنى من الله ما تكونش كتكسر دغيا. شوفوا السمك ديالها الله يحفظو صافي. هذه غادي نعاني معاها، شتا حسيت بالمعاناة من دابا. Voilà كما كتشوفوا ما كتحليش يمين، شفتوا التموجات اللي فيها صراحة ديما كنشوفهم في les pages كيعجبوني، تعجبني الشكل ديالها كيفاش راهو محطوط، ولكن باينة ماشي هنا هاد الفراغات هادو كيتوسخوا، يعني خصك ضروري تبقاي دوزي عليها، يعني هذه خاصني فيها الخدمة والله العظيم. شوفوا البنات ما يمكنش هذا، عرفتي راه ما يمكنش هذا، كنظن وقيله ديال ال résine، الله اعلم، كنظن غيكون ديال ال résine، تنعاود نراجع ونشوف، حيت راه شي حوايج خصكم تردوا البال ملي تبغيو تبداو تاخذوا. كاين شي حوايج ديال السيليكون راه ماشي كلهم ديال Jesmonite، كاين بعض المرات شي حاجة كتكون رهيفه بحال هكا، كتكون ديال داكشي ديال les pâtes، ديال la pâte ديال الحلويات وداكشي اللي كيديروا ديال ال design، cake design، وتتخول بنتي كتشوف كتبان لك l'image طق هكا كتقول لها تقدر تكون بالكبس ولا، وتيكونوا كاتبين هاد الهضرة ديال الحلوة ولا هادي. ماشي دابا هادي من الله ما تعجبنيش، خرج لنا اشكال جميل ان شاء الله. كنت باغاها كبيرة لان الاغلبية كيبغيو يديروا مثلا طق، نجرب معكم. هذه كيكون فيها الورد، هذه كتكون فيها مبخره ولا الشمع على حسب. وممكن ديري هنا هاد le bol هذا مثلا، فين هو هذا؟ تقدري ديري فيه بخور ولا فاش ما عنديش غطايه، ماشي بخور، خاصني مازال واحد اللعيبة اخرى تطلع لي كتغطى، لان البخور تيبغي يتغطى، اولا حتى دوك المجمر، داك المجمرات حتى هما تيبغيو يتغطاو. donc غادي تخصني واحد ال commande اخرى نديرها ان شاء الله، اللي غادي يكون فيها فين تيتحط زعما كاع ديك المسائل ديال البخور، خصو يكون هكا مجموع صافي. ممكن انك ديري غير هاد الزوج، وهنا غادي ديري ما جينيش فيها personnalisé. شفتوا دابا ال défaut اللي درت؟ درت défaut هنايا. هادي كتجي simple، خصني وحده تكون simple باش نقدر ندير فيها مثلا مبارك هذا البيت. ممكن انك ديري ديك تبخري وتعطري. المهم كاين بزاف ديال الافكار اللي هما personnalisées. وقولوا لي كيفاش جاتكم هاد التحفه. حبيت انا هذا الموديل اللي هو هذا، شفتوا le silicone ديالو. donc هذه ثاني وحده عندي، راه وحده عندي مجبوده حالها، هذه حتى يلاه خديتها. المهم الحاجة المفاجاة واللي عجباني بزاف وكنتمنى انها تكون زوينه، انا غادي نوريها لكم دابا. ها هي. عرفتي شنو هادشي البنات؟ عرفتي راه حنا غادي نخدمو professionnel، ما غاديش نبقاو نخدمو بعشوائيه. الله يخليك، انا كنبغي نوثق. هو بلاتي بلاتي، ما عرفتش هادشي كيفاش كيتخدم بعدا. كان كيتصاوب شي حديد ساعة plastique، d'accord، ما علينا. شنو بان لكم؟ حروف و des chiffres. عرفتي باش نخدم هادو نعمل لا ملي غادي تمشي شي بلاصة وتقولي ديال من هاد التحفة هادي، غديريها غتبان لك déjà déco. فهمتوني؟ يعني اي حاجة ان شاء الله غادي نديرها بالطابع ديالي ان شاء الله تعالى. هادشي اللي كنت دائما كنبغي نخدم عليه فهادشي ديال الجسمونات، حيت باقي ما عطيتش فيه l'attaque، ولكن صافي هذه هي. كيلصق بحال هكا، يا ربي يكون تيلصق، غيكون خدام ان شاء الله. المهم غادي نختار الحروف ديالي ان شاء الله. غادي ناضي صافي. نتهضروا جديد ان شاء الله ملي غنصاوب هادشي هذا، راني غادي ن partager معكم. ما تنساوش انكم ديروا لي like الا كنتوا اول مرة كتشوفوا المحتوى. نتمنى انكم تشاركوا، راه كن partager معكم الاعمال اليدويه، يعني هادشي اللي كنصايبو كامل راني كنخدمو معكم وكنوريه لكم. كذلك الا بغيتو تقتنيو عندي شي هديه من هادشي اللي كتشوفوا، مرحبا بكم، دوزو عندي الانستغرام duja.deco. راه كنجاوب على les messages، يعني كنشوف les commandes من تما. انا اغلبية كنخدم في الانستغرام. انستغرام راه فيه الواتساب، الرقم ديال الواتساب دايرة في ال profil. donc دخلوا واقتنيو الهدايا ديالكم. بحال هادشي هذا تتعلموني على قبل، هادشي ديال الصباغه الزاج ولا هادشي ديال ال concrète خصكم تعلموني على قبل، على الاقل واحد الاسبوع باش يلاه يوجد، حتى الا كان البعد كنتو شي مدينة باش يلاه نشوف مع شركة التوصيل وداكشي باش يوصلكم في الوقت. حتى لهنا وباقي ما درتيش اختي like، ماشي حشومه عليك، وديري like الله يهديك. ديروا like وشجعوا المحتوى باش نكون ن partager معكم هادشي اللي تناخذ من تيمو اولا من اي شركه. كتبوها لي في التعاليق. كان عندكم شي سؤال مرحبا. انتظروا ال colis اللي جاية من مورا هذه، لان ما كاينش عليها متابعه، ما بانش لي بلي راه كاينه في الجمارك وداكشي اللي كيما داروا لي في هادشي هذا، ولكن راه والله خلصت عليها فلوسي، خلصت عليها فلوس، ونشوف ان شاء الله ناخذ الاجراءات باش نعرفها فين وصلت. sinon راه ما نسمحش في ديك la somme هذيك. كما قلت لكم شحال من حاجة كنت خديتها ومحتاجاها، يعني داكشي اللي كنت خديته كنت محتاجاه. mes tablettes ما غاديش مازال نعاود نقلب على الهدايا وداكشي راه ما منوش، ما تيقوش. هادشي اللي غنقول لكم، خليت لكم الراحة الى فيديو قادم ان شاء الله. تيخليكم مع التحفة الفنية اللي صايبت من هاد les silicones اللي كنت خديت.